اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. سلام البنات، مرحبا بكم عند قصر الاميرات في العلمة في بلعلة، بالقرب من مسجد فاطمة، en face supérette زغليج بالضبط، en face طبيب العيون. بقى هذا المحل تاع قصر الاميرات راهم داير solde كبير وتخفيضات كبيرة لانهم رايحين يغيروا المحل. شوفوا تغيير ال solde في كلش، يعني استغلوا الفرصة قبل ما تخلص السلعة. كيما الفاليزات هذو المتوسطين نوعية ممتازة راهم غير ب500 فقط، يعني راهو ال solde كلش. دوك نديرو جولة كاملة في المحل نشوفوا العروض اللي فيها. انا ننصحكم انكم تستغلوا الفرصة، خاصة العرايس اللي يقضيو في قشهم، لا تلقاو حوايج هنا مليح. sinon كيما نقولوا العطلة راهي قدامكم، مازالوا ليامات. العرض هذا راه مازال صالح حتى يسكروا نهائيا، كيما نقولوا حتى نديروا التفريغ كامل. هنا عندهم côté تاع روبيت قطيفة راهم غير ب 120، côté تاع بيجامات ثاني ديالو solde 180. هذو بيجامات اللي كانوا 260 ولا سما التخفيضات راهو بسعر الشراء، وكاين حوايج بالخساره. يعني المهم هم مكتوبين الاسعار، كلش مكتوب السعر، يعني باش ما تخلط لكمش. صفحتهم فيسبوك قصر الاميرات. المحل اللي قلت لكم راه في توال مسجد فاطمة، توال طبيب العيون بقى، en face ليه supérette زغلاش بالضبط. يفتحوا من السبت الخميس، من غدوه صباح ان شاء الله تلقاو العروض هذه والاسعار هذه تاع التخفيضات وتاع التفريغ الشامل. اول حاجة نبدا لكم بها هي الكريكو. شوفوا منا نهضروا على جديد، هذو بال ticket كيما نقولوا. الفيستا بالسروال راهي 1,200,000 بدل 1,700,000، سما نقصوا لها 500,000 كاملة. اللي حابة تشري كريكو تقلش بكريكو مليح هو وسروالو راهو غير 1,200,000، واللي حابة عروس تصديره كيما نقولوا كريكو بلا traîne تاعو هكذا كبيرة راهو ب2 ملايين بدل 2,700,000. بلا traîne راهو كان 2,700,000، في التخفيضات راهو ب2 ملايين. اسفه على صوتي، شوي مريضه مقريبي عليها صوتي شوي هارب، mais نحاول ندير لكم يعني نفهمكم كلش باش ما ننسالكم والو. النواع اش كاين؟ كاين في l'argenté، في ال doré، les tailles كامل، les couleurs كامل، les motifs كامل. هنا بالنسبة للكيريكو هاوليكم كاين في البوردو، كاين في ال noir، كاين في ال bleu nuit، كاين les couleurs بزاف، كاين الفتله. طبعا هادو كامل الفتله، نهضر على الفتله نوعية مليحة. كاين في l'argenté وكاين في ال doré. ها هم الكمية متوفرة، ان شاء الله تلحقوا كامل. توصيل normalement عندهم، راح نخلي لكم رقم الهاتف تاعهم في صندوق الوصف، اللي حابة تستفسر ولا تعيط لهم، اللي حابة تزورهم مباشرة مرحبا بها. زوروهم قبل ما يخلصوا التخفيضات وقبل ما يسكروا منا. شوفوا اللي يحبوا يشريو كراكو ملبوس، هذو اللي كانوا يكريوهم صراحة بصح راهم جدد، يعني مش ملبوسين بزاف، شغل مكريين برك. الكراكو كي يعود مكري كيما نقولوا والله ملبوس من قبل، السعر تاع البيع تاعو الفيسا والسروال غير ب 700,000. هادو ملبوسين من قبل لكن راهم في حاله جيدة جدا، تروحوا شوفوهم قدامكم. المهم الفيستا والسروالات واللي ب 700. donc نروحوا الفاليزات. الفاليزات شوفوا عنده انواع بزاف وال solde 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 كبير، يعني شغل بالخساره. فاليزه حجم كبير ب 600 الف، فاليزه متوسطه ب 500، نوعيات ممتازة. شوفوا بال mallette تاعها كلش. المهم رايحين تلقاو تخفيضات في كلش، يعني ما تراطيوش فرصة، خاصة العرائس، خاصة اللي يقضي في قشهم شغل القضية بزاف، مصاريف بزاف. استغلوا الفرصة يعني في تاع ال solde هذو. شوفوا الفاليزات ها كاين متوسطين وكاين حجم كبير 600، 500. وهنا عندهم côté تاع ال bottes، هذو les bottes كانوا يديروا 500، 600، راهم كامل qualité مليح، راهم solde 250. بصح للامانة ما كانش quantité كبيرة، حبيت برك سما. هذو بالنسبة les bottes. بالنسبة les Converse هذو اللي قدامهم، les Converse اللي عجبوني، حتى نغدو نصب على Converse. les Converse هذو سبادريات هذو راهم غير ب 100,000 برك، ب 100، ونوعية ممتازة وتاع الخارجة. وشني les pointures ما كانش بزاف، شغل من كل موديل كاين ثلاث حبات، ربعه maximum. سما اللي عجبوها الصبابط تزرب تتوجه هنا. ثاني كاين العرض تاع صبابط هذو الصواري راهم غير ب 200. كما قلت لكم les pointures راه ما كانش بزاف، شغل من كل موديل زوج حبات، ثلاثة. شوف الصباط ثاني راهو باطل، Converse ب100 روعه. واللي يحبوا الصبابط هكذا كلاسيك تاع عرس، تاع مناسبات، تاع عرايس، اللي يحبوا يلبسوا style هذا تاع les costumes هكذا، هادو كانوا ب 450 راهم solde غير ب 200، ونوعية ممتازة كما راهم يبانوا لكم. يعني العرايس واللي يحبوا يقضيو style هذا. البلغينات هادو صواري راهم غير ب 70,000، سما راهم باطل. يعني كاين ال sabot هذا ال noir الاخير كان يدير 450 راهو ال solde ب 150، بصح كاين غير زوج حبات، حبه 37 وحبه 38. مهتمات يعني صباح تروح ليهم قبل ما يتهزوا. ايضا نروحوا للركن هذا تاع الصواري. هادو الصواري شوفوا كاين فيهم حوايج راهم جدد، سعر الشراء تاعهم 1700، في التخفيضات ال solde كبير هادو كلش ب 500. اي موديل تاع روبه صواري يعجبكم 500. كاين اللي يصلح تصديره، كاين اللي يصلح fiançailles، كاين شغل style جبه، كاين قفطان، اي حاجة في ال côté هذا منها راهي ب 500 فقط، وراهم جدد neuf اكيد بال ticket. يعني طبعا. تقدروا تروحوا وتشوفوا. هذا اخر شهر للمحل في الكراء هنا، سما راح يغلق بعد شهر. ايضا هنا العرايس اللي يحبوا يكريو الروبه البيضاء، هذو كانوا ب2.5 ملاين الكرا تاعهم. هذو اكيد الموديلات جديدة، يعني هذو في الكرا ولاو 1800. الانواع هذو الاولى راهو يعني تخفيضات كبيرة وتشوفوهم ملبوسين حطه. اكيد في la page تاعهم تلقاو تصاور احسن واحسن. هذا ال côté الاول منا رجع كامل ب 1800. انتهزوا الفرصة العرايس، استغلوا الفرصه، surtout زبابله. بارطاجيو la vidéo هذا العرايس كيما اللي حابة تشري كريكو، اللي حابة تكري، اللي حابة تشري فاليزا، اللي حابة تشري صباط. شفتوا صباط راهم ارض يعني باطل باطل. هنا قلت لكم côté هذا كامل الكرا ب 1800، واللي تحب تشري ولا المحلات اللي يحبوا يشريو عليه الروبه البيضاء ثاني راهو يبيع لكم عادي ويدير لكم سعر مليح. كاين ال côté هذا ثاني من هنا غير ب 1200، روبه بيضاء الكرا تاعها ب 1200، اكيد معاه كلش حطه. شوف هذو ب 1200، وكاين حتى تاع مليون، يعني اللي تحب تكري بمليون. هي جولة خفيفة ظريفة في المحل باش تديو الفكرة. هو آخر شهر للكراء، صاحب المحل راح يخرج منها نهائيا. انتهزوا الفرصة العرايس، وربي يخلف ان شاء الله على صاحب المحل. والله الاسعار راهي بالخسارة، ماشي نقول لكم solde ولا راهي خسارة خسارة، ربي يعوضها ان شاء الله وبصحتكم مسبقا كامل.